اقول لك كل من جبت بنتك ويانا؟ ما غرض، هي نفس بنتك ترى. بابا، واخيرا جبت لي العاب، انا راح اروح العب بالمراجيح. تمام، روح انت وامك، يلا روح، انتظركم انا. يلا يلا امشي. حسبي الله ونعم الوكيل. انت روحي للملاعب شويه واجي وراك. لا بابا، قالوا روحوا اثنيناتكم سوا، بابا ما يقبل. ما عليك بابوك، روحي لعبي قلت لك، يلا، وانت امك ميته. شو مسويت لوني؟ ليش تعاملني هيك؟ خلي اروح ارجع يم بابا احسن. يا حبيبي، يلا منتظرتك هنا. بابا، مرتك طردتني على مود تحكي بالتليفون. ويا ما تحكي؟ ما اعرف، قالت لي روحي هناك. هسه وين؟ هناك. ابقى هنا انت. هلا حبيبي، واخيرا جيت.